السلام عليكم الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي داز عيدكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. مرحبا بكم في فيديو جديد ومرحبا بكم ايضا على القناه. اليوم جيت نشارك معكم صابلي بريستيج اللي باجينا بحدا، غادي نخرجوا منها 4 ديال النكهات وبزاف ديال الشكيلات. فبقاو معايا وكملوا لا فيديو حتى الاخير. وإلا عجبكم واستفدتوا ما تنساونيش من لي لايك وما تنساونيش من لي كومونتير وما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو مع العائله والاصدقاء. ودابا على بركه الله غندوزو للمقادير. بالنسبه للمقادير اللي غادي نحتاجو في هذا الصابلي، عندنا هنايا 250 غرام ديال الزبده مارغرين اللي بطبيعه الحال كتكون بحراره المطبخ، وفي حاله ما نسيتوها شي نهار هكا زعما في الثلاجه حتى بغيتو تصايبوا الصابلي عاد تفكرتوا، حكوها بالحكاكه رقيقه باش هكا يعني تسهل معكم في الخدمه ما تعذبكمش. عندي 250 غرام من السكر كلاصي اولا السكر ناعم، عندي كاسونس ديال الزيت، عندي 2 البيضات بطبيعه الحال بحراره المطبخ حتى هما، عندي هنايا معلقه كبيره من البودره ديال اللوز، رشه ملح لتصحيح الذوق، وعندي هنايا النكهات. بالنسبه لهاد النكهه هذه ديال الناطا كيف ما كتشوفوا، عندي هنايا بات بسكوي ماشي نكهه، بات بسكوي. بالنسبه لهاد بات بسكوي البنات كنصحكم بها، يعني دخلوها في كاع لي صابلي ديالكم وحتى في لي كيك، كتعطي واحد النكهه غزاله وواحد التقرميشه وكتحافظ لكم حتى على الصابلي كيبقى هكا مزيان مده طويله. وعندي تما النكهه ديال الزبده والنكهه ديال الكراميل، وبالنسبه للدقيق كيبقى على حسب الخليط. ودابا على بركه الله غندوزو لطريقه التحضير. اول حاجه غادي نبداو بها هي الزبده ديالنا مارغرين 250 غرام، من بعد غادي نضيفوا لها سكر كلاصي اولا سكر ناعم حتى هو 250 غرام، يعني قد الزبده قد السكر. من الاحسن يكون يعني نوعيه ممتازه، يكون سبيسيال. غادي نضيفوا على الزبده ديالنا بحال هكا كيف ما كتشوفوا، وغادي نبقى هكا نحرك حتى ينسجموا ليا مع بعضياتهم بهذه الطريقه كيف ما كتشوفوا، حتى يدخل لنا داك السكر ديالنا مع الزبده. صافي من بعد غادي نزيد الزيت، كاسونس ديال الزيت يعني ما يعادل تقريبا 200 ملي لتر. غادي نبدا هكا نخلط بيديا كيف ما كتشوفوا، ونضرب بالكف ديالي حتى كتولي لينا هكا على هذا الشكل كريمه. يعني البنات هذه هي العجينه ديال الصابلي ديالي انا، هذه هي العجينه المعتمده عندي، فجربوها باش تعرفوا ان الصابلي غادي ينجح معكم هكا 100%. غتخرج لكم العجينه ديالو هكا هكا على شكل كريمه. عاد من بعد تبقاو تزيدوا الدقيق. الا خرج معكم بحال هكا عرفوا راه الصابلي ديالكم ناجح 100%، بحال هكا كيف ما كتشوفوا. صافي من بعد غادي نزيد عليهم معلقه كبيره من البودره ديال اللوز، وغادي نزيد رشه ملح. بالنسبه للبودره ديال اللوز كتبقى اختياريه، يعني الا متوفره عندكم والا بغيتو نتوما، الا ما متوفراش ما كاين لاش، يعني ماشي مشكل. كما كتشوفوا كنبقاو هكا نخدموا بالكف ديال يدينا بهذه الطريقه. صافي دابا غادي نضيف الخليط ديالنا 2 البيضات، غادي نعاود هكا نحرك مزيان بيديا، ومن بعد ان شاء الله غادي نبداو نزيدو في الدقيق. يعني الدقيق على حسب الخليط. بالنسبه للعجينه ديال الصابلي ما تجيناش هكا قاصحه وما تجيناش طريه. من بعد غادي ان شاء الله نوريكم القوام ديالها كيفاش غادي يكون.
غادي نزيد معلقه من بات بسكوي، معلقه صغيره بحال هكا. صراحه البنات انا هاد بات بسكوي كتحمقني والله، يعني كنديرها بزاف هكا في ليكيك، في الصابلي، كتعطي واحد المذاق غزال وفي نفس الوقت كتعطيني واحد التقرميشه. صافي غادي نخلط هكا مزيان وغادي نبقى نضيف الدقيق شويه بشويه. صافي هنايا من بعد ما جمعنا العجينه ديالنا، هانتوما كيف ما كتشوفوا يعني كيجي القوام ديالها هكا على هذا الشكل، ما كتلصقش في اليدين، ولكن فاش كنديروا لها هكا يعني كتكون طريه. صافي دابا غادي نقسمها هكا على 4 بحال هكا، وغادي ناخذ الطريف الاول، غادي نكهو بالنكهه الاولى اللي هي النكهه ديال الناطا. غادي نجمعها هكا بيديا باش هكا تدخل معها النكهه. وغادي نخليها على جانب، وغادي نهزو الطريف الثاني، غادي نكهوه بالزبده، النكهه ديال الزبده. بالنسبه للبنات هاد لي غون كيتباعوا عند محلات اللي كيبيعوا لوازم ديال الحلويات، يعني بالنسبه للنكهات كيبدا الثمن ديالهم ابتداء من 5 دراهم، وبالنسبه لباط بسكوي ولا اي باط كيبداو الاثمنه ديالهم ابتداء من 10 دراهم. غادي نخليوها على جانب، وغادي ندوزو نهزو الطريف الاخر حتى هو هكا، نحاولوا نحلوه شويه بيدينا، وغادي نكهوه بالنكهه ديال الكراميل. بالنسبه للبنات هاد النكهه الكراميل يعني ما كتعطيش غير النكهه، كتبدل حتى اللون الا رديتو البال. صافي غادي نبقى هكا نخدمو بصباعي كيف ما شفتوا حتى تدخل مع النكهه، ونخليه على جانب وندوزو للطريف ديالنا الرابع اللي غادي نكهوه حتى هو بباط بسكوي. صافي من بعد ما نكتهم هكا كاملين، غادي نجيب كيس بلاستيكي غذائي
وغادي نديرهم فيه وغادي نخليهم يباتوا ليله كامله في الثلاجه حتى يرتاح لينا الصابلي ديالنا باش هكا ان شاء الله يجينا زوين. بالنسبه للعجينه قد ما ارتاحت قد ما يعني كتجي فيها هكا الحاجه مزيانه. هانتوما كيف ما كتشوفوا درتو هكا في كيس بلاستيكي وغادي ندخلوه للثلاجه. وإلا كنتو هكا يعني واقفين عليه زربانين به غادي تخليوه يرتاح في الثلاجه على الاقل 4 سوايع. صافي كيف ما كتشوفوا غندخلو دابا للثلاجه وغادي ندوزو باش نصايبو ان شاء الله الشوكولات اللي غادي نفينيو به الصابلي ديالنا. بالنسبه للشوكولات اللي غادي نفينيو به الصابلي ديالنا انا هكا غادي نخدم بشوكولا اقبال حيتاش كتعجبني، يعني كتعجبني بصفه عامه. الا رديتو البال في كاع الوصفات ديالي كنخدم بها، ولكن نتوما على يعني اللي بغيتو على قدر المستطاع ديالكم تقدروا تخدموا باي شوكولات، يعني خصوصا كالا كيخدموا به الحلويات بزاف. صافي غادي نخدم هكا بشوكولا اقبال. وبالنسبه للتزيين غنزين هكا بالورد وغادي نزين بلي فروي كونفي وغادي نزين حتى بواحد الزهره زهره البنفسج غنوريها لكم من بعد. يعني ديك الزهره صالحه للاكل وعندها بزاف ديال المنافع. هنايا اختاريت هكا هاد لي مول جوتابل، اختاريت فيهم هكا هاد الشكيلات هما باش غادي نخدم. ودابا ان شاء الله غادي ندوزو باش نديرو الشوكولات ديالنا يذوب في بان ماغي اولا في حمام مريم. بالنسبه للشوكولات ديالنا كيف ما كتشوفوا ها هو كندوبو فيه في بان ماغي. ملي يذوب ان شاء الله نعاودو نتلاقاو. من بعد ما داب لينا الشوكولات ديالنا دابا ان شاء الله غادي ندوزو باش نقادو هكا في دوك لي مول. كيف ما كتشوفوا هنايا خديت اول مول هكا على شكل دائري، رشيت فيها هكا وريدات من التحت بحال هكا كيف ما كتشوفوا حتى كملتو كامل بحال هكا كيف ما كتشوفوا. يعني كيجي المنظر ديالو غزال. صافي دابا غادي ندوزو باش نعمرو هكا بالشوكولات. بالنسبه للشوكولات والفينيسيون فانا البنات فكرت هكا باش نخدم بهاد السورانغ كيف ما كتشوفوا باش تسهل عليا بحال هكا كيف ما شفتوا. يعني سهلات عليا بزاف، كتجي عمليه وسهله. صافي غادي نبقى هكا نخدم بها. حاجه اخرى اللي بغيت نقول لكم البنات هو انا فاش كنبغي نصايب الصابلي يعني كنقسمو هكا على جوج. نهار كان نعجن فيه هكا العجينه نديرها في الثلاجه وكنوجد الشوكولات، والغد ليه كنطيب وكندير الفينيسيون باش هكا ما نعياش وفي نفس الوقت الكوزينه ديالي ما ترونش. يعني الصابلي كيف ما كتعرفوا كتكون فيه هكا شويه ديال التماره، داكشي علاش من الاحسن تقسموا هكا الخدمه باش تجيكم سهله ما تعياوش والكوزينه ديالكم ما ترونش. يعني خصوصا البنات هكا اللي غيكونوا هكا بغاو يشدوا لي كوموند ولا كيشدوا لي كوموند، يعني هاد الطريقه كتسهل عليكم الخدمه. صافي غادي نكمل هكا بنفس العمليه حتى نكملهم كاملين وندوزو للشكل ديالنا الثاني ان شاء الله.
كتشوفوا من بعد ما قبضت لينا الشوكولات في راسو حيدناه من داك المول. كيجي هكا على هاد الشكل كيف ما كتشوفوا، كيجي منظر غزال. دابا ان شاء الله غادي ندوزو للشكل الثاني. بالنسبه لهاد الشكل الثاني غادي نديروه بالشوكولا نوار او الشوكولاته السوداء. غادي نديروه هكا سامبل، ما غادي ندخلو فيه حتى شي حاجه. كيف قلت لكم البنات صراحه والله الا هاد الزرانقيله عاونتني بزاف بزاف بزاف، سهلت عليا الخدمه. كيف ما كتعرفوا الصابلي يعني الفينيسيون ديالو هكا شويه صعيبه. صافي غادي نبقى بحال هكا حتى نعمر هاد الرشيمات كاملين بالشكلاط، وغادي نخليه هكا يقبض في راسو وندوز للشكل الثالث ان شاء الله. دابا دزنا الشكل الثالث اللي هو هذا. غادي نزينوه هكا بلي فخوي كونفي. كيف ما كتشوفوا غادي نقطعوهم هكا طريفات صغار، وغادي نديروهم هكا في داك التحت ديال المول، وغادي نسكبو عليهم بالشكلاط من الفوق. يعني خصوصا الا درتوهم بالشكلاط الابيض كيخرج فيهم هكا واحد المنظر غزال. انا درتهم بالشكلاط الكحل ما بانوش بزاف، ولكن يعني عطاو واحد المذاق زوين مع الشوكولات. المهم انا كنعطيكم فكره وانتم كيبقى لكم الاختيار، يعني ديروهم بالشوكولات ابيض ولا بالشوكولات كحل، كيبقى الاختيار ديالكم. انا كنعطيكم غير فكره وانتم كتبدعوا كيف ما بغيتوا. صافي هنايا غادي نكمل هكا حتى نكملو كله ونخليه هكا يقبض في راسو، وندوزو عاوتاني باش نحضروا هكا شكل الرابع. بالنسبه لهذا الشكل الرابع كيف ما كتشوفوا خدينا المول اللي خدمنا به في الاول خدمناه بالشوكولاط ابيض، دابا غادي نخدموه بالشوكولاط كحل. كيف ما شفتوا كندير ليه هكا من التحت شويه ديال اللوز كاسي هكا غير شويه. صافي من بعد غادي نزيد عليه هكا شوكولا نوار من الفوق ونخليه يقبض في راسو، وندوز ان شاء الله باش نصايبوا الشكل الخامس.
وصلنا للشكل الخامس ما قبل الاخير. الشكل الخامس هو هذا كيف ما كتشوفوا هكا على شكل تاج. حتى هو غادي نعمر هكا دوك الرشيمات ديالو بالشوكولات حتى نعمرو كله ونخليه هكا يقبض في راسو وندوزو ان شاء الله باش نوجدو شكل سادس. كيف ما قلت لكم يعني هاد الصابلي بعجينه وحده راك شفتوا خرجنا منها 4 نكهات وتبارك الله يعني خرجت ليا 7 ديال الاشكال ديال الصابلي. هذا دابا الخامس وكاين واحد سادس وشات ليا الصابلي خليته هكا غير سامبل. المهم غادي تشوفوه في لافان خططته هكا غير بالشكلاط وخليته هكا سامبل. صافي هنايا كيف ما كتشوفوا خديت هكا هاد المول هذا ديال السيليكون اللي فيه بزاف ديال الشكيلات زوينين. اختاريت منه 2 شكيلات واحد 2 بابيونات غادي نعمرهم هكا بالشوكولات وغادي نخليهم حتى يقبض داك الشوكولات في راسو. غادي نحيدو وغادي عاوتاني نعاود نعمرهم بالشوكولات ونخليه تيقبض في راسو ونحيدهم حتى نحصل على الكميه اللي انا محتاجه. بحال هكا كيف ما كتشوفوا هذا هو الشكل السادس ديالنا. اختاريت ليه هكا هذا المول. وبالنسبه لهذه هي الزهره اللي كنت هضرت لكم عليها في الاول ديال الفيديو، زهره البنفسج. قلت لكم راه غادي نوريها لكم وقلت لكم بلي راه عندها بزاف ديال المنافع. من بين المنافع ديالها تهدئه الاعصاب، كتصلح النزلات ديال البرد، كتصلح الناس اللي عندهم هكا الارق، كتصلح الالتهابات، كتصلح بزاف ديال الحوايج. المهم بلا ما نكمل لكم نقلبوها الدكتور الفايد. المهم الا لقيتوها هكا خذوها راه زوينه بزاف. انايا عجبني اللون ديالها ودخلتها هكا في الصابلي، ولكن انا اصلا راه كنت واخداها للدار. كناخذ منها هكا كويس من العشيه للعشيه كيف قلت لكم يعني عندها بزاف ديال المنافع. فإلا لقيتوها خذوها راه زوينه بزاف يعني كنصحكم بها. صافي كيف ما شفتوا غادي نبقى هكا نرش هاد زهره البنفسج في هاد المول حتى نكملو كله وندير عليه الشوكولات ونخليه هكا يقبط لنا في راسو. وغادي ندوزو ان شاء الله باش نصايبو واحد التعليكه باش غادي نلصقو الصابلي ديالنا وغادي نصايبو باش غادي نفينيو الصابلي ديالنا من الداخل. المهم بقاو معايا وكملوا الفيديو حتى الاخير. هنايا كيف ما كتشوفوا من بعد ما كملنا الشوكولات ديالنا كيجي هكا على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا يعني كيجي المنظر ديالو غزال يعني واخا فيه شويه ديال تماره هاد صابلي بريستيج، ولكن معليش ملي كتشوفي الفينيسيون كتشوفي الشكل النهائي ديالو كتقولي بعدا تمارتي يعني ما مشاتش هكاك يعني راه بعدا خرجت لي هكا حاجه زوينه. المهم دابا ان شاء الله كيف ما كتشوفوا من بعد ما خرجنا العجينه ديال الصابلي ديالنا من الثلاجه غادي نخليوها هكا شويه ترتاح باش منين نبغيو نطلقوها يعني ما تعذبناش. وغادي ندوزو ان شاء الله باش نصايبو باش غادي نفينيو الصابلي ديالنا من الداخل. كيف ما كتشوفوا عندي هنايا الناباج غادي ناخذ منه معلقه ونص كبيره. من بعد غادي نزيد لي فروي كونفي وغادي نزيد عليهم هكا اللوز كاسي او لا كاوكاو اي حاجه متوفره عندكم. غادي نخلطهم مزيان بامكانكم تقدروا تزيدوا هكا يعني حتى شي نكهه الا بغيتوها. غادي نزيد غير الراس ديال المعلقه ديال الكليكوز ما غاديش نكثروه. صافي وغادي نحركوه هكا مزيان حتى يولي لينا هكا على هذا الشكل. غادي نخليوه على جانب وغادي ندوزو باش نصايبو واحد التعليكه اللي غادي نلصقوا بها الصابلي ديالنا. هاد التعليكه البنات خليوها معتمده عندكم كيف ما هي معتمده عندي هي باش يعني هي باش كنلصق الصابلي ديالي. كاين هكا اللي كيلصقوا غير بالجليكوز، ولكن كيف ما كتعرفوا يعني الجليكوز مع الوقت راه كيقصح كيولي بحال شي مسكه انت تجري وهو يجر.
المهم عندي هنايا شوكولات بيض دايب، غادي نزيد عليه معلقه كبيره ديال العسل، وغادي نزيد عليه معلقه ونص ديال الكراميل نيسلي. هذا كيبقى اختياري، الا بغيتو ديروه، الا ما بغيتوش ماشي مشكل. يعني اكتفيو هكا غير بهاد الشوكولاط والعسل، وزيدوا اي نكهه كتفضلوها، اي نكهه بغيتوها. انا ما درتش نكهه حيت درت الكراميل. صافي غادي نزيد الكراميل وغادي نخلطو مزيان حتى يبلي لينا هكا على هذا الشكل. بحال هكا كيف ما كتشوفوا. وعرفتوا البنات والله العظيم عرفتي راه كتجي لذيذه بزاف بزاف، يعني بلا ما تحتاجوا كاع تزيدوا فيها داك الكراميل، غير الشوكولاط والعسل وتزيدوا شي نكهه. هنايا غادي ندوزو باش نصايبوا حاجه اخرى اللي غادي نفينيو بها حتى هي الصابلي ديالنا. غادي ناخذوا معلقه ونص تقريبا ديال الناباج صغيره، وغادي نزيدو عليهم الناطا، نكهه ديال الناطا ولا اي نكهه نتوما كتفضلوا. غادي نحركوهم مزيان، ومن بعد غادي نزيدو انا غادي نزيد الملون ديال الحلوى باللون الاحمر، وانتم تقدروا تزيدوا اي لون نتوما بغيتو بحال هكا. صافي ودابا ان شاء الله غادي ندوزو باش نبداو نشكلو هكا في الصابلي ديالنا وندخلوه يطيب. بالنسبه للصابلي ديالنا كيف ما كتشوفوا فرشت هكا واحد كيس بلاستيكي غذائي من التحت، وحطيت الصابلي ديالنا، وعاودت فرشت هكا كيس بلاستيكي غذائي من الفوق. عاد غادي نبدا هكا نحل فيه بالمدلك. هاد العمليه البنات ضروري ديروها، ما يمكنش تسرحوا هكا العجينه ديال الصابلي وما ديروش هكا هاد الكيس بلاستيكي، حيتاش ملي ما كنديروش ملي كنبداو نسرحوا هكا بالمدلك العجينه ديالنا كتلصق لينا في المدلك. يعني ضروري ما ديروا بحال هكا. صافي كيف ما كتشوفوا غنبقى هكا نسرح حتى نشوف السمك ديال العجينه اللي انا بغيت، ومن بعد ان شاء الله غادي نبدا نطبع هكا بالمرشم اللي اختاريت. كما كتشوفوا من بعد ما كملنا الصابلي ديالنا كامل بهذه الطريقه، دابا ان شاء الله غادي ندخلوه باش يطيب. الوقت اللي انا كنت خدامه في الصابلي هكا راه كنت شاعله الفران، درتو هكا يسخن من الفوق ومن التحت. دابا ملي غندخل الصابلي ديالنا غادي نطفي الفوق وغادي نخليه لتحت ونقص حتى يطيب لينا من التحت، ونشعلو الفوق بنفس العمليه. ودابا كيف ما كتشوفوا معايا دزنا الشكل ديالنا الاخر اللي بنكهه اخرى ومرشم اخر ولا بطابع اخر.
المهم غادي نديروا ليه نفس الطريقه اللي درنا الاول. كيس بلاستيكي من التحت وحطينا الصابلي ديالنا، عاودنا درنا كيس بلاستيكي من الفوق وبدينا هكا كنسرحوا بالمدلك كيف ما كتشوفوا حتى ما نوصل هكا للسمك اللي انا بغيت في العجينه. وديك الساعات غادي نبدا هكا نطبع الصابلي ديالنا بالطابع ديالو. بحال هكا من بعد ما طبعنا الصابلي ديالنا كنزولو هكا هاد السناب هادو اللي كيكونوا ديال العجينه كنخليهم على جانب حتى كنكملو هكا الصابلي ديالنا كامل نحيدوه وكنعاودو نجمعو هكا دوك الجنيبات ونعاودو نجمعو العجينه ونعاودو نسرحوها ونطبعوها بالطابع ديالها، يعني حتى حاجه ما كتضيع. كيف ما كتشوفوا صافي غادي نبقى هكا نخدمو بنفس الطريقه حتى نكملو كله ونتلاقاو ان شاء الله باش نصايبو الشكل الاخر. بالنسبه لهذا الصابلي هذا اختاريت ليه هكا هاد الطابع اللي كيجي تبع غزال في المنظر. صافي غادي نخدموه بنفس الطريقه باش خدمنا بها الاخرين وغادي نبقاو هكا نسرحوه حتى نشوفوا السمك ديال العجينه اللي بغينا وغادي نطبعوا بالطبع اللي بغينا. بالنسبه للسمك ديال العجينه حيت هذا صابلي بريستيج يعني ما غاديش نديروا العجينه ديالنا يكون السمك ديالها رقيق، لا. بالنسبه للصابلي العادي اللي كتكون هكا وحده فوق وحده هذا كنديروا كتكون هكا السمك ديال العجينه ديالنا رقيق، ولكن بالنسبه لصابلي بريستيج اللي كتكون غير طبقه وحده وفوق منها الشوكولات لا، يعني خاص ضروري يكون شويه ماشي عاوتاني يكون غليظ وماشي يكون رقيق، ما بين وبين. المهم نديروه رقيق لينا بزاف. وبالنسبه لهذا الشكل الاخر اللي هو هذا اختاريت ليه هذا الطابع. صافي خدمته بنفس الطريقه باش خدمنا الاخرين وطبعته وغادي ندخلو الصابلي ديالنا يطيب ونتلاقاو ان شاء الله ملي نخرجوه من الفران باش نبداو في الفينيسيون ديالو. صافي هنا كيف ما كتشوفوا من بعد ما خرجنا الصابلي ديالنا من الفران وطاب خدا اللون ديالو هكا. دابا ان شاء الله غادي ندوزو باش نفينيو صابلي بريستيج ديالنا. صافي
هنايا غادي نبداو هكا نفينيو في الصابلي ديالنا. غادي ناخدو هكا شويه من ديك التعليكه. انا كيف ما كتشوفوا يعني كنخدم بيديا كنرتاح هكا بيدي. غادي ناخد هكا شويه من ديك التعليكه، غادي ندهن بها الصابلي ديالنا وغادي نحط عليه الشوكولات اللي صايبنا ونحطو عليه ديك البابيونه ونحطو بحال هكا كيف ما كتشوفوا. صافي حتى نكمل هكا، حتى نكملو كله على هذا الشكل. من كل شكل ديال الصابلي غنصايب معكم هكا 3 ولا 4 غير باش نوريكم هكا كيفاش غندير الفينيسيون. من بعد صافي ديك الساعه انا غادي نكمل الصابلي ديالي كله ونتلاقاو من بعد، حيت كيف ما كتعرفوا هكا الفينيسيون ديال الصابلي كتاخد يعني كتشد هكا اليد كتاخد الوقت، وانا ما بغيتش نطول عليكم لا فيديو، ما بغيتوش يجيكم طويل. فمنين نكمل الفينيسيون ديال الصابلي ديالنا كلها نتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوا الشكل النهائي.
بعد ما كملنا الصابلي ديالنا كملتو هكا كله في الفينيسيون كيف ما كتشوفوا. فتبارك الله راه كيجي يعني كتجي كميه كثيره، يعني تقريبا يكون خرج لي هكا شي 200 حبه. هذا كيف قلت لكم في الاول ديال الفيديو يعني شاط ليا وخليته هكا سامبل، يعني درت ليه غير خطيطات هكا بالشوكولات. وهذا هو الشكل النهائي ديال الصابلي بريستيج ديالنا. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبكم ما تنساونيش من لي لايك وما تنساونيش من لي كومونتير، وما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو. والى اللقاء، نتلاقاو ان شاء الله في شي جديده.